محمود، ممكن اعرف بتشتغل ايه؟ انا بشتغل موشن ديزاينر انيميتر، بشتغل في فيلد الادفرتايزنج والانترتينمنت. بننفذ فكره الماركتنج من طريق الجرافيك ديزاين والانيميشن. الموشن ديزاين هو جرافيك ديزاين مخلوط مع انيميشن، واحنا بنستخدم السكال دي او ال2 دي بحيث ان احنا نطلع الكونتنت ده بيستخدمه في الماركتنج. ده اصلا ليه علاقه بدراستك؟ لا، بدرس كيمياء وهندسه كيميائيه. طب ايه الشفت الرهيب ده؟ من وانا صغير انا بحب الموضوع ده. يعني اخدت الستيب ازاي؟ بابايا كان بيشتغل في نادي كورة وكان بيهاير جرافيك ديزاينرز. روحت معاه مرة ولقيت الناس دول قاعدين فاتحين الكمبيوتر على حاجة أنا مش فاهمها، وحاجة كده كأنها سفينة فضاء. طلع بقى ده الفوتوشوب والانترفيس بتاع الفوتوشوب. دخلت في سكة بوسترز الأفلام. ده بيتعمل ازاي؟ طلع بيتعمل بالفوتوشوب. وعلشان تعرف ازاي بقى كنت بتاخد كورسز مع نفسك ولا كنت بتعمل ايه بالظبط؟ بالظبط. هو طبعا الجرافيك ديزاين والموشن ديزاين والانيميشن هما يعني بيفتحوا على بعض. فانت بتلاقي نفسك هنا وبعد كده هنا وبعد كده ترجعي هنا وهكذا. انت ما بتبقيش عارفه فعلا انت تدرسي ايه او انت بتعملي ايه بالظبط. فبتاخدي كورس هنا وكورس هنا وتشوفي يوتيوب هنا ويوتيوب. يعني سبارك بدأت في 6 ابتدائي وفضلت بقى تكبر يعني مع الوقت. طب ما دخلتش ليه كلية ليها علاقة بده لو هو ده كان الباشن بتاعك؟ طبعا انت عارفة الموضوع المجتمعي هنا في مصر. جبت مجموعة عالي في ثانوية عامة. القرار نفسه كان مشاركة ما بيني وما بين أهلي. هما كانوا شايفين انه انا لما دخلت الكليه كنت اوريدي بعرف اشتغل، كنت بجيب فلوس من الموضوع. هما كانوا شايفين ما شاء الله يعني انه ده حاجه حلوه، خلي في حاجه تاني تكون باث تستكشف وتشوف. طب وانا برضو حاسس انه ده كان شيء كويس. طب وسوفور، حاسس ان انت ممكن تكمل في الفيلد التاني ده ولا برضو هتكمل في اللي انت فيه؟ انا لسه في تانية كلية فمعرفش كتير قوي عن الفيلد اللي انا فيه، او يعني ما عنديش وقت انه استكشف ده اكتر. يعني اركز ما بين الشغل والدراسة. طيب انت قلت انت بتدرس وانت طالب، عملت حاجة زي كده ازاي يعني؟ ازاي اصلا يعني؟ بسمع ان هو لازم اكسبيرينس او اشتغلت. لما اشتغلت ما كانش اول مرة اشتغل او ان انا اعمل شغل. انا كنت بعمل شغل لنفسي، كنت بعمل شغل جامد اوي. كان حاجة جنب الدراسة اكتر من ان هي شغل. بعد كده واحدة واحدة بتحاولي ان انت تنظمي وقتك ما بين ده وده. شكرا.